بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم سوف نتطرق لدرس البرازيل، نمو اقتصادي واستمرار التفاوتات في التنمية البشرية. سنستهل درسنا بذكر بعض خصائص المجال البرازيلي، حيث تقع البرازيل في جنوب الكرة الأرضية في منطقة استوائية بأمريكا اللاتينية، وتضم نصف مساحة أمريكا اللاتينية، وتتوفر على ثلث سكان القارة، أي ما يعادل 186 مليون نسمة. أولا سوف نتحدث عن بعض مظاهر النمو الاقتصادي بالبرازيل والعوامل المفسرة لهذا النمو على مستوى الفلاحي وعلى مستوى الصناعي وكذا على مستوى التجاري. فعلى مستوى الفلاحي يتميز هذا الأخير في البرازيل بالتنوع والتخامة، فضلا عن أهمية المشروعات التسويقية، حيث تحتل البرازيل مراتب متقدمة عالميا في العديد من المنتجات الفلاحية كالبن والقطن والسكر والحوامض، إلى جانب ضخامة الإنتاج الحيواني البرازيلي من أبقار وأغنام وخنازير. أما من حيث العوامل المؤثرة فتنقسم بدورها إلى عوامل طبيعية وعوامل تنظيمية. فمن حيث العوامل الطبيعية فهي كالتالي: اتساع المجال الزراعي والرعوي وتنوع التضاريس، إلى جانب تنوع المناخ مع هيمنة المناخ الاستوائي والمداري، فضلا عن التوفر على شبكة مائية ضخمة. أما من حيث العوامل التنظيمية فتتمثل بارتباط الفلاحة البرازيلية بالقطاعات الأخرى وتوفرها على يد عاملة مؤهلة، فضلا عن الاستعمال المكثف للمكننة مع الاعتماد على البحث العلمي. أما من حيث مظاهر القوى الصناعية البرازيلية فتتمثل فيما يشكل القطاع الصناعي في الناتج الداخلي الخام بنسبة 34%، إلى جانب اتجاه المناطق الصناعية نحو التحديد، فضلا عن تنوع الفروع الصناعية البرازيلية: صناعة الطائرات وصناعة السيارات، حيث تحتل البرازيل مراتب متقدمة في العديد من الصناعات كالصناعة الغذائية والصناعة الفضائية والصناعة الدقيقة، إضافة إلى عمل الدولة على خوصصة الصناعة بتشجيع القطاع الخاص. أما من حيث العوامل المؤثرة فهي كالتالي: توفر البرازيل على ثروات معدنية كالحديد والفوسفات، وأخرى طاقية كالفحم والبترول، إلى جانب توفرها على مقاولات متعددة الجنسيات، إضافة إلى توفرها على يد عاملة مؤهلة وذات خبرة، وكذا عمل الدولة على تشجيع القروض والانفتاح على الاستثمارات الأجنبية. أما من حيث مظاهر قوى التجارة فتتمثل في توفر البرازيل على قطاع تجاري جد قوي، حيث يشهد ميزانها التجاري فائضا مهم يقدر ب40 مليار دولار. كما تتشكل معظم الصادرات البرازيلية من مواد فلاحية وصناعية، في حين وارداتها تتشكل من آلات ومواد تجهيز وكيماويات، إضافة إلى توفرها على شركاء خارجيين مثل الاتحاد الأوروبي وأمريكا الشمالية والجنوبية ودول جنوب شرق آسيا. أما من حيث العوامل المؤثرة فتنقسم بدورها عوامل جغرافية وعوامل اقتصادية وعوامل تنظيمية. فمن حيث العوامل الجغرافية تستفيد البرازيل من موقعها الاستراتيجي المنفتح على الطرق التجارية العالمية. أما من حيث العوامل الاقتصادية فهي كالتالي: أولا توفر البرازيل على ثروة معدنية وطاقية وغابوية مهمة. ثانيا اعتمادها على النظام اقتصاد السوق المنفتح. ثالثا الاستفادة من الاستثمارات الأجنبية ووجود زراعات تسويقية. أما من حيث العامل التنظيمي فيتمثل في توفر على شركات متعددة الجنسيات واعتمادها على تحديد البنك المحكم، فضلا عن دور الدولة في تشجيع الصادرات عن طريق مجموعة من الإجراءات وإزالة العراقيل التي تقف أمام نمو التصدير. وأخيرا سوف نتطرق لبعض التحديات الاقتصادية والاجتماعية التي تعيشها البرازيل. فمن حيث التحديات الاقتصادية والتي تتمثل في التفاوتات الاقتصادية الصارخة بين جهات الجنوب الشرقي ذات النمو الاقتصادي الكبير والتي تستفيد من بنية تحتية جيدة وتحتكر كبريات الاستثمارات وتتوفر على 59.4% من الناتج الداخلي الخام للبلاد، وجهات أخرى تعرف نمو اقتصادي ضعيف ولا تتوفر سوى على 40.6% من الناتج الداخلي الخام للبلاد، نظرا لتراكمات خارجية وفشل الدولة في تحقيق توسيع اقتصادي عاجل وسقوطها في المركزية. أما من حيث التحديات الاجتماعية فتتمثل في التفاوتات الاجتماعية بين جهات الجنوب الشرقي التي تعرف مستوى عيش جيد ومؤشر تنمية بشرية مرتفع، وجهات أخرى التي تشهد نسبة فقر مرتفعة وما يترتب عنها من أمية وبطالة وأزمة سكن، وبالتالي تدني مؤشر التنمية البشرية. وعليه فإن البرازيل رغم تحقيقها نمو اقتصادي كبير إلا أنها تعتبر مثالا
واضحا على التفاوتات الاقتصادية بين الغنى الفاحش والفقر المدقع.